صباح الخير شيرات، كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة يا رب. اليوم نهار جديد، روتين جديد. في الحق ما بديتش معكم الروتين تاع الصباح، رشت شوية الحمد لله يا ربي، اللهم اغثنا غيثا نافعا. دوك نوريكم شحال الساعة شيرات. شوفوا راهي 10:25. درت فطوري، درت لهم العدس اليوم، صاي طفيت عليه. ني موجده هذا البيض، غادي نخدم، عندي commande، غادي اليوم نبدا les commandes تاع les barquettes ني مخرجاته. donc كي نبدا نخدم هاد la commande نعاود نخرج ربعه واحد اخرين وهي رايحة. غسلت الماعين، نقيت مليها، سيقت سيد. واليوم تاني عندي commande تاع الكحك. هذه مولات الكحك مسكينه، هذه متتبعه من اليوتيوب، خطاي فاتت بغاتني ندير لها الكحك، ساعة جاتني جنازه الغدوه، قلت لها سمحيني ما غاديش نخدم لك، راهي عندي جنازه. في الحق تفهمت، قالت لي معليش وكاع. البارح عاودت في الليل رسلت لي، قالت لي لا تنجمي غدوه تخدمي لي، قلت لها ما كاش مشكل. دروك غادي صي دروك غادي ندهنها بالبيض وندخله يطيب. قلت لكم دوك نحطه في ال support. قلت لكم اليوم راني فرحانة الحمد لله يا ربي. زعما كيما اليوم وحده عيطت لي، واحد المشتركة مسكينه من وهران، هادي حي ناس وهران وكاع اللي راهم يتابعوا فيا، تسكن في بلاطو. هادي حسبتني نسكن في وهران، قالت لي تسكني بعيد، قلت لها قعدت نعت لها، كي قالت لي لا ما نعرفش، قلت لها علاه انت من تيغنيف؟ قالت لي لا، قالت لي انا من وهران، قلت لها صح، قلت انا ضالة في وهران. قالت لي حسبتك من وهران ومنا، عجبها الكحك مسكينه. ايا زعما هضرت معايا واحد الهضرة الله يبارك ما شاء الله. شوفوا هاد على بيها قلت لكم هذا اليوتيوب فيه الايجابيات وفيه السلبيات. الحمد لله يا ربي الحمد لله. الناس عرفني بوحدين ما كنتش كاع نعرفهم، كي يهضروا معاك jamais زعما لحد الان الحمد لله يا ربي ما كاش وحده قالت لي ماكش ديري غاية ولا ماكش راكي منا ولا هضرت لي هضره ماشي مليحة. الحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي. قالت لي راكي جايبتها وما شاء الله وكي عجبتني وكاع، وسقسني على القزبر. شوفوا الشيرات القزبر قلت لكم انا نغسله، خاطش déjà وريت لكم قبل، على بيه هاد الخطرة البارح ما وريت لكمش كي غسلته، فهمتوا؟ القزبر غسلوه غاية، انا نغسله بالماء والخل ونشله شحال من خطره، عاد باش من بعد نخليه ينشف يقطر، ولا نشفوه في هذيك تاع السلاطه هادي عماله، ومن بعد خدموه. بغيتو تقطعوا، بغيتو تمقصوه، بغيتو ديروا هكا ربطات ولا، ويقعد هو هو. انا قلت لكم هذه طريقه تاع ماما ملي نعقل على روحي ديرها، وكي رحت عند عزوجي ربي يرحمها ان شاء الله وان شاء الله تكون من اهل الجنة، تاني لقيتها دير هذه الطريقة، يقعد هو هو خضر وكاع. même المعدنوس دوك تشوفوني نطيب، شفتوني كي درته، دوك كي خاطر جاي نطيب به نوريه لكم، يقعد خضر هو هو. وبالنسبة للزيتون قلت لكم الزيتون واه قالوا لي انا اختي خطره قالت لي هذه تاع الفرينة، ما واحد النهار سيها، قلت لها نسيها وما سيتهاش، نهار نسيها ان شاء الله. وبالنسبة هذيك اللي دارت لي barquettes وخلت لي commentaire في تاع البارح، قالت لي جا شباب وصحيتي جاوني غاية الله يعطيك الصحة، حسبتني قلت لها حطيها في المنتدى. لا اختي ما قلتلكش حطيها في المنتدى، شتي الوصفة تاع les barquettes روحي تما وكتبي commentaire باللي سييتها وخرجت لي شابه. خاطر انا وحده من الناس كي نبغي نسيي الوصفة من اليوتيوب نروح نقرا les commentaires تاع هذيك الوصفة، الا شفت وحده قالت ما خرجت لي الشابة ما جاتنيش غاية، ما نكذبش عليكم ما نسييهاش نخاف. بصح الا شفت في les commentaires دايرين سييتها خرجت لي شابه سييتها نسييها. عليها قلت لك روحي الوصفة تاع les barquettes وتما كتبي باللي سييتها وخرجت لي شابه، باش الناس كي يشوفوها ويروحوا يقروا les commentaires يلقوا باللي وحده سيتها وخرجت لها شابه. فهمتي اختي؟ شيرات حنبوكم كي راكم تسيو الوصفات تاوعي، اي وصفه كيما الزيتون نعطيكم exemple مثال تسيو الزيتون، روحوا للوصفه تاع الزيتون وقولوا لي كتبوا لي الا خرج لكم شباب ولا تما كتبوا لي كي خرج لكم، فهمتوا؟ par exemple تاع الجلبان روحوا للوصفه تاع الجلبان وكتبوا لي تما. اي حاجة تسيوها روحوا لهذيك الوصفة اللي سيتوها في داك الفيديو تاع الوصفة هذيك. وقولوا لي سييناها وكي خرجت لكم. هذه هي، ونشكركم كاع عليكم تبعوني ودخلوا معنا بزاف، ونقول لكم مرحبا بكم، نورتوا القناة، وانا بلا بكم ماني والو نتوما. وكاع اللي تخلي لي commentaire شباب نقولها ربي يفرحك ان شاء الله، وكاع اللي كاين ما تخليليش commentaire بصح ديري لي داك ال j'aime. شوفوا شيرات، انا خاطش في ستوديو نشوف كاع شكون راه يدير لي j'aime، نشوف شكون راه داير لي abonné، نشوف شكون راه داير لي، شكون راه يخلي لي les commentaires. شوفوا كاع عليكم دايرين لي abonné وديروا لي j'aime وتخلوا لي commentaire، كاع ربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يخليكم ليا ان شاء الله، وربي يكمل لكم كاع شراكم متمنين ان شاء الله، ربي يفرحكم. وعلى بالكم اللي يتفرجوني اللي ما دايريليش abonné كثر من اللي دايرين لي abonné بزاف، ما دايريش abonné نشوفهم من الفاميليا وكاع، خاطش نلقى الاسماوات نخلع، يا هما يتفرجوني يوميا ما يديروا لا abonné لا j'aime والو. المهم قلت لكم اليوم عندي commande هذه تاع الكحك، حشيه نخدم les barquettes ومانيش عارف ما تحصوش، انا راني نقول لكم هاك، دوك نشوف كاع اللي غادي نديره نشاركه معكم. ويا درا وليداتكم خلوا لي في les commentaires البارح كي جاهم الاختبار، ربي ينجحهم ان شاء الله كاع، وان شاء الله كاع تشوفوهم في اعلى المراتب ان شاء الله. ايام بعد وحده خلت لي في ال commentaire شي تاع الفيديو تاع البارح تاع نور البارح وقيله، قالت لي طلبي لي ربي بالذريه، قالت لي راني ندير راني عندي اجهاض متكرر. الشيرات لا بغيتو ربي طلبوا لها ربي في هاد العواشير، طلبوا لها ربي يعمر لها حجرها ان شاء الله، كاع اللي خاصها حاجة ربي يكملها لها، كاع اللي كاين اللي خاصها الذريه، كاين اللي خاصها صحة مريضه، شوفي كاع ربي يكمل لكم كاع شاكم متمنيين، الله يشافيكم كاع ان شاء الله، ربي يوفقكم كاع ان شاء الله، ربي يسهل لكم كاع اموركم، والله يعمر حجوركم كاع ان شاء الله. ايام بعد الشيرات قبيلة ما الكحك راه يطيب نحفظ امين. انا الشيرات تابعوا ولادكم، تابعوهم وشوفوا شا عندهم وحفظوهم وفهمتوا. غادي دروك نحفظ امين، امين عندها حشيه، مريم عندها الصباح. هيا كما قلت لكم ربي ينجحهم ان شاء الله. هيا من بعد نولي معاكم. وهنا ها ولا الكحك كان طاب وكنت نصور باش نحطه في la page. ها ولا هنايا الوصفة راهي في القناة الشيرات، وسمحوا لي لا شهيتكم، ان شاء الله شهيتكم في الجنة يا رب. سلام شيرات، وليت معاكم. راهي ماهيش نيشان هاد الساعة، راهي 4:30. المهم راني طيب في القهوة تاع الحشيه والنقيله فوتها مع la commande تاع هادو les quiches، وغادي راني نطيب تاني هنا داخل راكم تشوفوا. وغادي نطيب باقي لي دروك نطيب غير هاد ال plat، وغاني موجده باش نزيد الزاوجه، commande الزاوجه. هذه هي. دوك نشربوا قهوة ونعاود نكمل. دوك نكمل. اليوم ما شاركتش معكم بزاف صوالح، هي من بعد الشيرات وليت معكم الشيرات. صاي شوفوا خدمت هاد ال quantité، غدوه نزيد quantité، غدوه نزيد خاطش راني قابضه شحال من commande، غدوه نكمل خاطش la plupart كاع les commandes اللي قبضتهم قالوا لي ديرنا نص هاك ونص هاك. هيا خدمت لهم هكا كيما راكم تشوفوا. غدوه ان شاء الله نكملها، غدوه نسي نكمل la commande. انا غبنتني كراني نقبض الكحك وكاع، كنا من الصباح بديت كاني كملت la commande. غدوه ان شاء الله. وشيرات بالنسبة لل sujet هذاك اللي هضرته عليكم في الفيديو التالي، قلت لكم باللي المراة اللي تتعاون هي والراجل، ما يلقش تكون الحيلة وكاع. بزاف كاين اللي عجبتهم هاد الهضرة، وكاين وحدين قالوا لي ما عجبتهمش. وحده قالت لي انا يعطيهم لامه، كيفاش انا تاني ما نعطيش دراهمي ومنا. شوفوا الشيرات، انا للبيوت اسرار، فهمتي؟ منعيا انا نعطي رايي بصح ما نعرفش راجلك كي داير وما نعرفكش انت كي دايرة، فهمتوا؟ دروك انت تعرفي راجلك كي داير، كيما انا الزوج تاعي نعرفه كي داير. انا الزوج تاعي دروك نقول له ني باغي هذيك، دروك يروح يجيبها لي ولا يعطيني الدراهم يقول لي روحي جيبيها، فهمتوا؟ الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. والزوج تاعي دراهمه نشوفهم وين راهم يروحوا. انا الزوج تاعي دراهمه مسكين يروحوا غير في الدار وعلى وليداته، في الدار وعلى وليداته. على بها زعما انا تاني ني دايرة نيتي، كون شفته دراهمه يروحوا في بعد الشر في الخمر ولا في حاجة واحدة اخرى، ولا ندير الحيلة انا معاه، فهمتوا؟ عبيها قلت لكم ما نعرفش انا الازواج تاعكم، كل وحده وتعرف الزوج تاعها. بصح اللي عارفه روحها بلي الزوج تاعها مسكين لا غالب عليه، راه يخدم ويتومر وراه يدير اللي عليه باش يوفر لكم دوك الصوالح، انتي تاني عاونيه. surtout لا عندك حرفه في يدك، خياطة ولا، عاوني الزوج تاعك، ما ديروش الحيلة، فهمتوا؟ وبالنسبة اللي تقولي زعما يعطي لامه، شوفي لا غالب هذيك امه، ما انا هكا هادي زعما انا هكا كيفاش نفهمك رايي، وسمحي لي على هذا الراي. شوفي كيما انت تبغي تزيدي في امك وتعطي لامك، هو تاني يبغي يعطي لامه ويبغي يزيد في امه، فهمتي؟ بصح دوك انا ما نعرفش كيفاش راكي عايشه. الا يعطي لامه وانتي سامح فيك وما يعطيكش دورو، عندك الصح اختي. بصح الا راه موفر لكم كلشي في الدار ويعطي لامه، معليش اختي، فهمتي؟ خاطش هذيك امه، هذا ما عندي نقولك. بصح الا سامح فيك تشوفي يعطي لامه وسامح فيك وسامح في ولاده، عندك الصح حبيبتي. هذه هي اي دروك غادي الشيرات الفيديو تاع اليوم. سمحوا لي ما درت لكمش روتين وكاع، الله غالب والله، غير ما بغيتش زعما نغيب عليكم. اليوم كانوا عندي les commandes الكحك هذا، فهمتوا؟ بالك ان شاء الله غدوه نسي ندير لكم روتين ولا وصفه ولا مازال ما décidé. المهم غادي دروك نخليكم ونقول لكم مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله. ما تنسوش ال j'aime و abonner وال partage. bye bye، مع السلامة.